اهلا اهلا. اليوم ان شاء الله غادي نحضر واحد الكيك اللي ما غاديش تشبعوا منه. بالنسبة للمقادير، هنا عندنا جوج بيضات، كاس المعامرش ديال السكر سنيده وقبصه ديال الملح، وغادي نخدم كلشي مزيان بال batteur. غادي نزيد كاس لاروب ديال الزيت مع كاس مسوس، وغادي نبقى نخدم غير بالطراب اليدوي. هنا غادي نزيد واحد ال vanille والدقيق حسب الخليط مع جوج ساشيات ديال الكاكاو، وغادي نضيفهم حتى هما للخليط، وغادي نخلط كلشي غير بالطراب اليدوي. غادي نزيد هنايا جوج خمارات، والخليط ديالي هو هذا. الا كتبنا 8 يعني غتشكل معنا. هنايا غادي نفرغ كلشي في ال moule اللي مدهون بالزبده والزيت، بالزبده والدقيق عفوا، وغادي نضربها شوية هكا مع العمل، وغادي ندخلها للفران على 180 درجه مشعل غير من التحت مع الفرفاره. هنايا من بعد ما طابت الكيك ديالي زينتها بالكراميل.